السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، متابعين القناة الكرام. الفيديو النهاردة ازاي نلمع خلاطات المياه، سواء كان خلاط عادي او كان هندي مكسر. طريقة بسيطة، والمكون ده موجود في كل بيت، والمكون ده بنرموه برضو. ازاي هننظفه بدون اي عناء؟ تابعوا معانا الفيديو للاخر. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. كل اللي هنحتاجه في الوصفة: خل طعام وبخاخ، أي بخاخ. وهنحتاجه مناديل ورقية، هنعبي البخاخ خل، ابتدي أرش على الخلاط. بعد كده هجيب مناديل ورقية زي كده، ابتدي ألف على الخلاط، أرش عليه خل. بعد كده هسيبه لمدة نص ساعة وهرجع لكم تاني. بعد ما سبته تلت ساعة هشيل المناديل.
هرش عليه شوية خل تاني. بعد كده هجيب قشور البيض مقطمة، بعد كده هجيب شوية مية. بعد كده هجيب حتة قماش، زي ما حضراتكم ملاحظين الخلاط رجع يبرق تاني، رجع جديد. ده كان طريقة، وده خلاط هاند ميكسر. طبعا الرشاش اللي فيه خل ابتدي رش عليه الأول، بعد كده هجيب المناديل ابتدي ألف عليها، ألفها على الخلاط. بعد كده هرش
أهم حاجة أشبع المناديل بالخل. كل ده مش هيكلفنا 2 جنيه أو 3 جنيه. هرجع الخلاطات جديدة هوريكم بالدليل، بس أسيبه لغاية لما يتفاعل الخل مع تكلسات الخلاط أو الأملاح اللي على الخلاط، وهرجع لكم تاني. ورجعنا تاني بعد ربع ساعة. شايفين بدون مجهود. زي ما حضراتكم ملاحظين التكلسات تطلع معي بسهولة. هديله رشة خل. لو حبينا نلمعه أكتر هنجيب قشر بيض مطحون
زي ما ملاحظين نجيب أي قطعة قماش امسح الله. رجع جديد زي ما كان. ده بالنسبة لهاندي ميكس. يا رب الفيديو يكون نال إعجابكم. لو عجبكم الفيديو لايك اشتراك للقناة فضلا وليس أمرا، وسوداكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وإلى اللقاء في فيديو قادم إن شاء الله.